اعتماداً على ما تقدمه قناة كنوز المعرفة، نأتيكم الليلة بحلقة جديدة تحمل في طياتها معلومات مثيرة وأسراراً مكشوفة. سنخوض سوياً في رحلة تاريخية شيقة، حيث نكشف غموض خريطة الإدريسي، ذلك العالم الجغرافي العظيم الذي قلب العالم رأساً على عقب برسوماته ومعلوماته. في هذه الحلقة سنستعرض أسراراً وغموضاً يحيطان بجزر الواق، ونكشف لكم الحقائق والخيال المتداخلين في أرض وقصص لم تروى من قبل. تابعونا، ولا تنسوا دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيه لكي تصلكم جميع حلقاتنا المثيرة. هيا بنا نغوص في أعماق التاريخ ونكتشف معاً ما يخفيه الماضي. لقد اعتمدوا هذه الخريطة فيما مضى، وكانت خريطة العالم الوحيدة ل3 قرون متتالية. ولكن ما الذي قلب الأمور؟ أو بالأحرى، من الذي قلب العالم رأساً على عقب؟ نعم، حرفياً قلب العالم. ذلك الرجل هو الإدريسي. لقد عرف شيئاً حتماً نجهله نحن اليوم. ربما ما رسمه على تلك الخريطة حقائق مخفية نحن اليوم نبحث عنها في عالم الخيال. سننتقل الليلة بين أرجاء العالم قاطبة، ونرتحل مع الرحالة في جولاتهم وأسفارهم التي قاموا بها خصيصا لهدف واحد، أو بالأصح بطلب من شخص عالم وجغرافي بارع في وضع الخرائط وفصلها. خريطة أقل ما يقال عنها أنها جدلية وبامتياز. خريطة قلبت الأمور رأساً على عقب عما نعرفه في عصرنا هذا. والعجيب بل الثابت أن هذه الخريطة كانت هي الأصلية والمعتمدة فيما مضى. أماكن وشعوب لم يعرف إلى اليوم موطنها، وأماكن أخرى كنا وما زلنا نعتبرها ضرباً من الخيال والأساطير. الشريف الإدريسي أبو عبد الله محمد بن عبد الله بن إدريس، وهو رحالة وجغرافي مغربي، ولد عام 1200 ميلادية في مدينة سبتة. يعود نسبه إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، مما أكسبه لقب الشريف. تلقى علومه في سبتة، ثم بدأ رحلاته لاستكشاف العالم. زار خلالها الحجاز وتهامة ومصر، واستمر في رحلاته حتى وصل إلى سواحل فرنسا وإنجلترا. سافر بعدها الإدريسي إلى القسطنطينية، ومنها إلى سواحل آسيا الصغرى، مصطحبا معه في رحلاته أهم شيئين في حياته: أقلامه وأوراقه. ولماذا؟ الأمر واضح، فذلك الجغرافي الكبير كان يسجل ويرسم كل ما شاهده وعرفه في رحلاته، إضافة إلى رسمه مسار تلك الرحلات والبحار والمحيطات التي اجتازها. بعد فترة قرر الإدريسي شد الرحال إلى صقلية، وهناك وجد ملكا معروف عنه شغفه بالعلم، وتحديدا بعلم الجغرافيا، وهو الملك روجر الثاني. وصل الإدريسي إلى جزيرة صقلية في وقت كانت فيه مركزا للعلم والمعرفة، ومكانا يلتقي فيه العلماء من الشرق والغرب. هناك لفت نظره الملك روجر الثاني، الذي كان مولعا بالجغرافيا والخرائط، ويحلم بامتلاك خريطة تجمع كل معارف الأرض في لوحة واحدة. حين علم الملك بقدوم الإدريسي، استدعاه على الفور وأكرم وفادته، وطلب منه أن يرسم له خريطة دقيقة للعالم المعروف آنذاك، خريطة لا تشبه أي خريطة سبقتها. فوافق الإدريسي على الفور، وبدأ مشروعا عظيما استمر قرابة 15 عاما من العمل الدقيق والمراجعة والرسم. لكن المفاجأة الكبرى كانت حين عرض الإدريسي الخريطة النهائية أمام الملك. لقد كان العالم مقلوبا رأسا على عقب، الجنوب في الأعلى والشمال في الأسفل. حينها تعجب الملك روجر وقال: يا إدريسي، هل هذا خطأ في الرسم؟ فابتسم الإدريسي وقال بثقة: بل هذا هو الواقع يا مولاي، فالأرض لا تعرف الأعلى والأسفل، بل نحن من اخترنا أن نراها مقلوبة.
كانت تلك اللحظة بداية ثورة في الفكر الجغرافي للعصور الوسطى، إذ كسر الإدريسي كل المفاهيم القديمة التي توارثها الناس عن شكل الأرض واتجاهاتها. صنع الإدريسي خريطته الشهيرة على لوح من الفضة الخالصة، بلغ وزنه نحو 400 رطل فضي، ونقش عليها المدن والأنهار والجبال والبحار بدقة مدهشة. سميت تلك الخريطة لاحقاً باسم خريطة روجر أو تابولا روجيريانا، وكانت الأكثر دقة في زمانها، حتى اعتمدها الجغرافيون في الشرق والغرب لأكثر من 3 قرون متتالية. لم تكن الخريطة مجرد رسمة للعالم، بل كانت رؤية فلسفية تتحدى المألوف، وتظهر كيف يمكن للعلم أن يغير نظرتنا إلى كل ما حولنا. لقد أراد الإدريسي أن يثبت أن الأرض لا تنتمي إلى الشرق أو الغرب، ولا إلى الشمال أو الجنوب، بل إلى الإنسان، أيا كان موقعه على هذه الأرض. من بين كل ما رسمه الإدريسي على خريطته، برزت منطقة غامضة أثارت جدلاً واسعاً بين المؤرخين والجغرافيين عبر القرون، إنها جزر الواق. كتب الإدريسي في ملاحظاته أن تلك الجزر تقع خلف بحر الصين في أقصى الشرق من المعمورة، وأن الوصول إليها يتطلب عبور محيط شاسع لا يرى له نهاية. لكن ما الذي جعل هذه الجزر لغزاً حير العلماء؟ ذكر الإدريسي أن في تلك الجزر أقواماً يختلفون عن سائر البشر في ملامحهم وعاداتهم، وأن أصواتهم تشبه صياح الطيور، بل أضاف أن الذهب فيها يكثر حتى إن الأشجار تثمر سلاسل ذهبية تتدلى من أغصانها. هل كان الإدريسي يتحدث عن أسطورة أم عن مكان حقيقي اختفى بمرور الزمن؟ يرى بعض الباحثين المعاصرين أن جزر الواق قد تكون إشارة إلى جزر اليابان أو الفلبين، حيث وصلت أخبارها إلى العالم الإسلامي من خلال الرحلات التجارية القديمة. لكن آخرين يعتقدون أن الإدريسي ربما سجل حكايات سمعها من الرحالة ودونها بدقة دون أن يتحقق من حقيقتها، كما كانت عادة العلماء آنذاك في جمع المعارف من مصادر شتى. ورغم ذلك، فإن وجود الواق على خريطة علمية دقيقة كخريطة الإدريسي يفتح الباب أمام احتمال آخر أكثر غرابة. ربما كانت تلك الجزر موجودة فعلا ثم غمرها البحر، أو اختفت بفعل كارثة جيولوجية عظيمة، كما حدث لمدن وأراضٍ كثيرة في العصور القديمة. الواق اسم تردد في كتب العرب من ابن بطوطة إلى المسعودي، ومن ياقوت الحموي إلى الإدريسي نفسه، لكنها حتى يومنا هذا تظل لغزاً لم يفك بعد، بين الحقيقة والأسطورة، بين العلم والخيال. بعد أن أتم الإدريسي خريطته الفريدة، لم يكن يدرك أنه قد غير مجرى التاريخ العلمي إلى الأبد. فقد أصبحت خريطة روجر، أو ما تعرف بخريطة الإدريسي الفضية، مرجعاً أساسياً لكل من جاء بعده من الجغرافيين والمستكشفين في الشرق والغرب على حد سواء. في العصور اللاحقة استعان بها البحارة العرب في الملاحة عبر المحيطات، كما استخدمها الأوروبيون أساساً لتطوير خرائطهم خلال عصر النهضة، حتى أن بعض المؤرخين يعتقدون أن خرائط كريستوفر كولومبوس الأولى كانت متأثرة بخريطة الإدريسي، خصوصاً في تحديد شكل القارات ومواقع الجزر البعيدة. كانت دقة الإدريسي المذهلة في رسم الأنهار والسواحل والجبال مثار دهشة العلماء لقرون طويلة. ورغم أنه لم يكن يمتلك سوى الأدوات البسيطة ووسائل النقل البدائية، فإنه رسم عالماً يكاد يطابق الواقع بنسبة مذهلة. ولم يكن الإدريسي مجرد رسام خرائط، بل كان فيلسوفاً في الجغرافيا، يرى الأرض وطن واحد يجمع كل البشر، وإن رسمها ليس مجرد علم، بل رسالة توحد الإنسانية.
ترجمت أعماله إلى اللاتينية في القرن الثالث عشر وانتشرت في أوروبا بسرعة كبيرة، حتى أطلق عليه الغربيون لقب أبي الجغرافيا الحديثة. وبفضل ما قدمه، ظلت خريطته مرجعاً يدرس في المدارس الإسلامية والمسيحية على حد سواء لأكثر من 3 قرون. واليوم، وبعد مرور ما يقرب من 900 عام، لا يزال العلماء يدهشون بدقة تلك الخريطة التي سبقت زمانها بقرون، وكأن الإدريسي كان يرى بعين أبعد من عصره. وهكذا يبقى الإدريسي علامة فارقة في تاريخ العلم والمعرفة، رجلاً تجاوز حدود الزمان والمكان بفكره ورؤيته. لم يكن مجرد جغرافي يرسم خرائط، بل كان رحالة العقل والخيال الذي جمع بين دقة العلم وسحر الاكتشاف. لقد أثبت الإدريسي أن الإنسان حين يسعى وراء المعرفة بإخلاص يمكنه أن يرسم للعالم طريقاً جديداً، حتى وإن عاش قبل قرون طويلة. كانت خريطته ليست مجرد لوحة فضية منقوشة، بل كانت مرآة للعقل البشري في أوج نضوجه، وشهادة على أن الحضارة الإسلامية لم تكن ناقلة للعلم فقط، بل صانعة له. اليوم ونحن نعيش في عصر الأقمار الصناعية والخرائط الرقمية، نعود لننظر إلى خريطة الإدريسي بدهشة وإجلال. كيف استطاع ذلك الرجل في زمن لا يعرف البوصلة الدقيقة ولا التصوير الجوي أن يقدم للعالم صورة شبه كاملة للأرض؟ ربما كان الإدريسي يعلم أن الخريطة ليست مجرد خطوط وحدود، بل رحلة وعي وإنسانية تبحث عن مكانها في هذا الكون الواسع. وفي النهاية تبقى كلماته، وإن لم تدون حرفياً، حاضرة في كل عمل علمي أو اكتشاف جديد. العلم لا يقاس بالزمن، بل بما يتركه من أثر في قلوب البشر. رحم الله الشريف الإدريسي، العالم الذي رسم للعالم وجهه الحقيقي قبل أن يعرف العالم نفسه.